Bonjour les amis, bienvenue dans notre première vidéo dans cette chaîne l'économiste. اليوم إن شاء الله غادي نتكلموا على موضوع le positionnement marketing. Donc comme vous savez, le marketing هو واحد المجموعة ديال لي تكنيك ديال واحد التقنيات اللي لونتربريز كتستعملهم باش دير لاناليز وتحلل لو مارشي اللي بغات تدخل ليه. دونك قبل من ان واحد لو برودوي كيتلونسا، قبل من ان لونتربريز كتلونسي لو برودوي ديالها، اشنو كدير بزاف د الحوايج وبزاف ديال لي تكنيك. مثلا كتديفيني لا سيبل ديالها، كنهضروا على سيبلاج، كتحدد لي سيغمون، تندوي على لا سيغمونطاسيون، ومن بعد كتبوزيسيوني البرودوي ديالها كيفاش وعلاش. هادشي اللي غادي نتعرفوا عليه في هاد لا فيديو. دونك كيسكو لو بوزيشنمون ماركتينغ، هادشي اللي غادي نعرفوه هنا. اشنا هو لو بوزيشنمون ماركتينغ؟ دونك لو بوزيشنمون généralement représente la stratégie de produit. ملي كنهضروا على البوزيشنمون كنهضروا على ان استراتيجي دو برودوي، كيفاش نديروا لهداك لو برودوي باش نبيعوه باش نسوقوه. une stratégie de produit ou bien une politique de produit. Donc la définition dit le terme de positionnement se varie selon l'usage dominant, selon la logique volontariste et selon l'optique d'action. كيفاش؟ Donc selon l'usage dominant, le positionnement correspond à la position qu'un produit ou une marque occupe dans l'esprit des consommateurs face à ses concurrences sur différents critères. Donc le positionnement selon l'usage dominant كيعني لنا ديك لا بوزيسيون، ديك المكانه، ديك النظره اللي كيخليها لو برودوي ديالنا ولا لا مارك ديالنا في ليسبري ديال الكونسوماتور. هذا هو المقصود به. selon différents critères. مثلا هاد لي كريتير هادو مثلا لو بري، ليماج دو مارك، لا كاليتي etc. Le positionnement selon la logique volontariste désigne le positionnement recherché par l'entreprise et non celui perçu par les consommateurs. C'est-à-dire que le positionnement selon la logique volontariste كاين لنا ديك البوزيشنمون اللي لونتربريز كتقلب عليه، يعني الهدف ديال لونتربريز. ملي لونتربريز تتجلس تقول ها شنو بغيت لي كونسوماتور ديالي يكون رد الفعل ديالهم على البرودوي ديالي، ها كيفاش البرودوي ديالي بغيتو تبوزيسيونا في ليسبري ديال لي كونسوماتور. هنا كنهضروا على البوزيشنمون سولون لا لوجيك فولونتاريست. اي enfin on a l'optique d'action. Donc le positionnement selon l'optique d'action désigne l'ensemble des actions entreprises pour obtenir la position souhaitée dans l'esprit des consommateurs. C'est là. Donc selon l'optique d'action, le positionnement كيعني لنا هذاك l'ensemble ديال les actions كاع داكشي اللي كديرو لونتربريز باش انها تحقق هذاك لو بوزيشنمون اللي بغاتو واللي كتقلب عليه في ليسبري ديال لي كونسوماتور ديالها. Ok, حنا فاهمين دابا. Donc en bref, lorsqu'on parle de positionnement, on doit faire référence à deux éléments essentiels. ملي كنتكلموا على البوزيشنمون خصنا نفكروا بجوج حوايج اساسيين من هذا الشيء كامل، واللي هما اول حاجه نفكروا ولا نديروا référence à la place que l'entreprise occupe dans l'esprit des consommateurs par rapport aux concurrents. تاني حاجة هي on doit faire référence à la place que l'entreprise veut occuper sur le marché. شنو هو الفرق بين هاد الجوج؟ الفرق بيناتهم ان الاولى كنهضروا على لا بلاص اللي لونتربريز كت اوكوبيها بالدارجه كتوكوبيها كي سوكوب دون ليسبري ديال لي كونسوماتور. يعني اشنو حققات؟
والحاجه الثانيه هي شنو بغات تحقق، كنهضروا على الهدف والنتيجه. تاني حاجه غادي ندوزو ليها في هذا الفيديو هي لي كومبوزونت ديال بوزيشنمون. دونك لي كومبوزونت ديال لو بوزيشنمون هما شنو هما لي 4 بي، هما لي زيليمون ديال لو ميكس ماركتين. غادي نفصلوا فيهم في ان اوتر فيديو ان شاء الله، هنا غنهضروا عليهم اون بريف. دونك لي كومبوزونت دو بوزيشنمون هما لي زيليمون ديال لو ميكس ماركتين اولا لي 4 بي اللي هما شنو هما لو برودوي، لو بري، لا بروموسيون اي لا بلاس او بيان لا ديستريبيسيون. اول حاجه عندنا هي لو برودوي. لو برودوي شنو الدور ديالو في لو بوزيشنمون؟ Ils permettent de définir toutes les spécificités pour vendre votre produit, service et toucher votre clientèle. كتمكننا من أننا نحددو les spécificités أو الخصوصيات أو les caractéristiques الخصائص اللي كيمكنونا من أننا نسوقو الخدمه ديالنا او نبيعو لو برودوي ديالنا، واننا نقيسو بهم الكليان ونخليه يبقى يجي عندنا ويرجع ويمشي، ماشي غير نبيعو ليه ويمشي بمره. ملي كنهضروا على سولون هاد لي سبيسيفيتي ولا هاد لي كريتير هادو اللي كنهضروا عليهم، هما مثلا لو بري، لا كاليتي، الكاليتي الجوده ديال المنتوج ديال لو برودوي ديالنا، سيكل دو في، سيرفيس ابري فونت اللي كنقدموهم لو كليون او بيان لو كونسوماتور، لو ديزاين، لو باكاجين. هادشي كله كيدخل في اطار لا بروميير كومبوزونت ديال لو بوزيشنمون اللي هي لو برودوي. تاني كومبوزونت هي لو بري. لو بري ملي كنهضروا على لو بري كنهضروا على جوج اسئله اساسيين كيتطرحوا هنا. combien va coûter la mise en place de produit ou bien le service؟ شحال هاد لو بيان ولا هاد لو سيرفيس غيخصنا نخلصوا عليه هنا باش يكون، شحال غنخسروا عليه، لا برودكسيون ديالو شحال باش كتقام. السؤال الثاني combien va-t-il vous rapporter؟ شحال غادي يدخل لينا. يعني في الاول كنهضروا على المصاريف وفي التالي كنهضروا على المداخل. هادو جوج اسئله اساسيين كيتطرحوا في هاد لا كومبوزونط واللي خصنا نقلبوا على الجواب ديالهم. ملي كنهضروا على هاد الاسئله كنكونوا ديريكتومون كنهضروا على ايش؟ لي كو دو برودكسيون، يعني عارفين لي كو دو برودكسيون لي ديبونس. Le prix psychologique, le prix psychologique هو le prix اللي adorable ou acceptable par les clients. Et la stratégie, هنا كنهضروا على لي استراتيجي ديال لي بري اللي كاينين، لا استراتيجي دي كريماج، استراتيجي d'alignement et stratégie de pénétration. في une autre فيديو ان شاء الله نهضروا على هاد لي استراتيجي بثلاثه بيهم ونشرحوهم مزيان. Donc la troisième composante de positionnement est la place de distribution. La place de distribution, il s'agit des opérations qui permettent d'acheminer un produit du lieu de production jusqu'à la mise à disposition du client. هنا كنهضروا على le chemin اللي le produit كيدوزو انطلاقا من نهار كيتصاوب من لا برودكسيون، من لاتولي ديال لا برودكسيون حتى كيوصل لبين يدين لو كونسوماتور، يعني المراحل اللي كيدوز منها هنا. واخر كومبوزونت ديال لو بوزيشنمون هي لا بروموسيون. ملي كنهضروا على لا بروموسيون ديريكتومون كنهضروا على لا communication. Il s'agit de mettre en place l'ensemble des moyens et techniques de communication pour promouvoir le produit et ou bien le service. دونك كنهضروا هنا على مجموعه ديال التقنيات ديال الوسائل ديال التواصل اللي كنحطوهم باش اننا نسوقوا او نديروا الاشهار للمنتوج او الخدمه ديالنا. اتافوا كنهضروا على لي ميديا ولي زور ميديا، كنهضروا على لا تيلي، لي بريس
و كاع دوك لي مويان ديال لا كومونيكاسيون. حتى لهنا كتكون سالات لا فيديو ديالنا. غادي نهضروا في لوطخ فيديو، غادي نكملوا في لو ميم سوجي، وغادي نهضروا على لي تيب دو بوزيسيونمون. n'hésitez pas l'autre vidéo inshallah, et n'oubliez pas de s'abonner et d'aimer notre chaîne pour qu'on puisse نكملوا فهادشي ان شاء الله، ونحاولوا نقربوا ونشرحوا مزيان هادشي اللي مطلوب بزاف. ودائما on va parler en دارجه، والموضوع اللي بغيتوه، لو سوجي اللي عندنا واللي سوجي اللي بغيتونا نديروا عليه دي فيديو ونشرحوه ونفصلوا فيه، مرحبا avec grand plaisir.